بسم الله الفتاح العليم والصلاة على رسولنا الكريم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bon البنات، اليوم جيتكم بوصفة جديدة، كيف نقولوا حنايا ما نبذروش هكا. ال plat تاع البارح تاع جلبانه مع الفطيره تاع الدجاج ما تكلتش كامل، قلت نديروا لها اعاده، نعاودوا نديروها plat واحد اخر، parce que نعاود نسخنها على بالي بلي مش حتكل. Bon لهنايا في la sauce هذيك تاع الجلبانه مع داك الدجاج قصيتهم، زدت كيما راكم تشوفوا دوكا مع المكعبات هذوك تاع البطاطا المقليه، زدت لها الفرماج وكسرت عليها واحد الحب 4 حبات بيض ولا 5 ودخلتها في ال four، وهاي لكم الكراتان تاعنا جات هايلة. ولهنايا زدت درت des mini tacos هنا بعد ما قليت البطاطا وقليت ال poulet haché، ونكون خدمت déjà sauce fromage، خلطت كلش مع بعضها، مانيش باغية نخدم كل حاجة وحدها، وحطيت les mini tacos تاعي. المرة هذه خدمت بال هذا نتاع العائلة ودرتهم gratinés، حطيتهم في ال four، كنت حنحطهم في ال panineuse ما حطيتهمش، درتهم gratinés هكا جاوني احسن. و la sauce هذه راكم تشوفوا فيها كنت حاطه ال yaourt nature مع الهريسه وشوية ملح. كانوا هذوما اطباقي اللي درتهم البارح. ان شاء الله يكونوا عجبوكم وتجربوه. ما تنسونيش ب j'aime واشتراك، وصحة سحوركم، في امان الله.